بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته وبسط الأرض بقوته واصطفى جبريل لتبليغ رسالته. الحمد لله القائل: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله القائل: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا. ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم فافشوا السلام بينكم فتحية الإسلام السلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طبتم وطاب مشاكم وتبوعتم من الجنة منزلا. ونشكر أولا القائمين على هذا اللقاء لهذه الجمعية ذات الأمل. أشكركم على هذا اللقاء وعلى هذه التوجيهات وعلى هذه النصائح في هذا اليوم المبارك العظيم بما يخص العمرة. على باب الشهر نتمنى لك ان شاء الله تروح على الحج وتفوت كل المناسك تاعك وتزور قبر النبي عليه الصلاه والسلام ويتقبل منك ربي توقف في عرفه ان شاء الله وتجي سعيده بعشاء ان شاء الله يا رب. فالعمره عندها 3 اركان تختلف عن الحج. الحج عنده 4 اركان، اما العمره عندها 3 اركان ينقصها ركن الوقوف بعرفات فقط. هذه العمره عندها 3 اركان. الركن الاول تبع معايا كاين واحد الاخطاء وانا نديرهم في هذا الاركان. ندير واحد الاخطاء الاولى. الركن الاول هو الاحرام. هذا الركن الاول هو الاحرام، والاحرام هو النيه بالدخول في العمره او الحج. منين تكون على الاحرام؟ باش تحرم ويطلع لك يكون من الميقات. بعد الاحرام قلنا هي التلبيه. هذا بالنسبه للركن الاول اللي هو الإحرام. كاين نية كما كان يتكلم الشيخ فيما قبل. هنا في الإحرام إذا دخلنا العمرة وإذا دخلنا الحج هو يختلف. في الحج فيها 3 أنواع: كان الإقران، كان الإفراد، كان التمتع. من أركان العمرة اللي هو الطواف. كما كان يتكلم الشيخ فيما قبل. احنا شفنا في الطواف قبل ما تدخل الطواف كاين دعاء. الانسان يقول حينما يوصل للكعبه كان واحد الدعاء تقولوا تاتي الكعبه بسم الله الطواف. كاين دعاء تقول اللهم زد هذا البيت تشريفا وتعظيما وتكريما. اذا كنت تحفظوا مش تحفظوا خلاص دابا لكم بعض. عندي ما دير. عندي ما عندي. تقدر تكتبوا هذا. لا هذا تحفظ يعطي الخطويات. خلاص هذا في بداية الطواف تقول هذا الدعاء. ان شاء الله هذا الدعاء نتعودوا عليه. هذا النقطة الأولى. ربما نتكلم في واحد النقطة اللي فيما قبل. كاين بعض في الطواف، حنا شفنا في الطواف كاين البعض يدير الدورة الأولى وما يطيقش يطيح. كاين اللي يطيح من واحد جهة أخرى، كاين اللي يمرض، كاين اللي يضر راسه، كاين اللي يهمل. كيما قلت ما الشيطان ماشي كل واحد وكيفاه. انا نروح العمره خاطر واحد يدور معك الدوره الاولى والدوره الزوجيه يهمل لك. تبع معايا ليه؟ يهمل. كي يهمل ماشي يكمل الطواف تاعو، يولي العقل تاعو يحوس على يولي يحوس اشواط. تبدا من حجر الاسعد تستغرب اليماني وندور، تبقى تخلي الكعبه على اليسار تاعك وندور 7 اشواط. كي تكمل 7 اشواط هذوك تمشي عند مقام ابراهيم. تسمح له اسم صغير هكا صفر، مقام ابراهيم. تمشي منه هنا حداه جاي الصور هذاك يوريك وتصلي عنده ركعتين. الركعه الاولى تقراها بسوره الكافرين، الحمد لله بسوره الكافرين، قل يا ايها الكافرون. تقرا الركعه الزوجه سوره الفاتحه والاخلاص اذا كانت تحفظهم. لما تحفظهمش قرا ما شئت وسعيد. ما عندنا 2 ركعات باش نركز لك الروحو. نبدا بما بدا به الله. نوقفوا هنا عند الصفا، هذه الصفا نوقفوا عنها. كي توقف هنا تبارك الكعبه هنا، الكعبه هنا هاك. نوقفوا هنا يتقابلنا الكعبه هنا. قبل ما نبدا نجيو نتجهوا للكعبه كيما
نقرأ هذه السورة إن الصفا والمروة من شعائر الله من حج البيت اعتمر بلا جناح عليه ندعي هكا شوية ومن بعد نبدأ بالشوط الأول. الشوط الأول نبدأ منه من الصفا. كي نوصل هنا للمروة هذا شوط. بصح هذا كاين اللي راه يدور كيما كنا نتكلموا دابا. يعني هذا يدور هذا كيما كان يقول لك الشيخ ضرب يجي حتى يوصل ما يحس بشوط. هذا زوج شواط مو شوط. هذا زوج شواط واحد هاك وواحد زوج. ايوا معناتها كي تيتا هنا هذا شوط. كاين اللي يحسب كيما قال لك الشيخ كيما الكعبه لازم لا يدور كاع بس مو بايع شوط. هي لا هي الشوط الاول تروح منا لهنا من الصفا الى المروه شوط. عندك الشوط الحاج منا كان عندنا واحد الخط جاي هنا. دوك بالك عندنا خط خضر هنا. هاي في الوسط حاول يمشي هنايا وبعد حاول يطلع. انا داير الاسود. كاين هنا شوف تبع معايا. يمشي شويه كاع تبعوا مزيان. التطبيق التطبيق ما كاش كيما الميدان خبر. الميدان ياسر. جوري اذا هاي تقرا الكتاب الميدان ياسر. السكن واسع. قرانا في بلاصه كبيره والشيخ راه سالنا بس تشوف خدمه ضرب لا ونا اول تجربه احنا معليش كنا نبداو نديروا كاع كعبه واحد ميديزي كاع كعبه ونبداو معليش ان شاء الله تكون خطرتها اكثر ان شاء الله شوف تبدا منا من الصفا. هي يا جماعه صلوا على رسول الله النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا تشد الرحال الا لثلاث: المسجد الحرام المسجد النبوي والمسجد الاقصى. لماذا الحديث النبي صلى الله عليه وسلم لا تشد الرحال الا ثلاث؟ لان هذه المساجد الثلاثه الصلاه فيهم تضاعف مادام انترك بمكان. علاه تخلي الشك هذا تصلي انت هنا بالاوتيل ولا تصلي يقول لك بهذا البلاصه؟ علاه ما انت ما تروحش للحرم ديريكت ولا ساحه الحرم ديريكت؟ لا الشك هذا نتاع الناس حتى يكتب لك ربي سبحانه وتبارك وتعالى 10,000 صلاه بالمسجد الحرام حتى تولي تقول لو كنت تقول الله ما عرفت اذا كان هو في البلاصه تاع الحرم ولا خارج الحرم. شحال من واحد راه يروح منا يا جماعه والله الا يضيع الصلاه في المسجد الحرام. لا مسافر من ايوا ولا يروح للمدينه مثلا فليقول خارج عن الخمسه يقول له لا راني سير بالمسجد النبوي وراني المسجد النبوي. لا الانسان يدخل يصلي في المسجد بذاته ولا في الساحه تاع المسجد حتى يكتب الله سبحانه وتبارك وتعالى صلاه كامله. صلاه كامله هذه مانيش نعم. كاين ناس يفضل باش يشري كسوه هذيك والصوالح هذوك ويضيع يوم من الصباح حتى المغرب هو ما بيكاش سوق ولا كذا يحوس على الصوالح ويتخلي 10,000 صلاه في المسجد ذاك ويخلي 1000 صلاه في المسجد النبوي الشريف. هذه اخطاء كثيره. هذه اخطاء كبيره. مثلا الانسان حتى لو بغى يشري مثلا كان عنده بعد العشاء يدير هذيك نص ساعه ولا ساعه يشري ويجي كسوه عنده ولا عنده تاك راح تعتمر ولا تعجب. واش راح من اجل ما تجيب كسوه ولا تجيب امور هذا؟ كاين اشياء شفناها ثاني في زيارات الاماكن المقدسه مثلا كعرفات كانت بالاخص النساء سواهم يلقطوا الحجر. انا شفتهم حتى تلقى حاله تقول لها حطي الحجر تقول لك بديت الحاجه قالوا لي جيبيها بركه ما تعطيها لفلانه ما نزل ربي راح حرمها من الاولاد لا تبخر عليها ذيك كشف الحجر. من الصفا والمروه من شعائر الله فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما ومن تطوع خيرا فان الله شاكر له. بعد من الله اكبر الله اكبر الله لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا اله الا الله وحده انجز وعده ونصر عبده واعز جنده وهزم الاحزاب هذه في الموضوع. هذه تقولها في بدايه اكيد هو عند الصلاه اكيد تكون مقابل الكعبه وما عندهمش بتكون في الصوره كيف تعرف قبل من قبل الكعبه عندهم واحد البلاط كما نقولوا الرخامه وين ما تجيب الرخام متجه يعني اتجاه الرخام على هذيك القبله كيف تجيب الرخام متجه ناحيه القبله توقف يعني ها بدايه هذا الرخام يعني كما كان اي نقول فانا هنا هذا العرب اللي هنايا الكعبه وفاني مقابل الكعبه وتشوف ناس مقابله الكعبه توقف تقول هذا الدعاء وبعدين شدي ترفع يديك. النبي عليه الصلاه والسلام كان يرفع يديه حتى يعني الابره تاعو ترفع يديك للسماء مثل المراه يعني تدعي لا تدعي يعني سرا
تدعي حتى الرجل تدعي ان بما تيسر، تدعي لاهلك لنفسك لغيرك اللي يوصلك الدعاء، بعد تعاود تكرر الدعاء، بصح كي تعاود تكرر الدعاء ما تقولش إن الصفا والمروه، من هنا فيه وانت الله اكبر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. تمشي ما تقولش إن الصفا والمروه. لا صح تمشي. هذا الدعاء تكرر 3 مرات، كي تكمل هذا الدعاء ودير صفا تكمل في المروه. نعطيكم واحد المعلومه باش تبدو المعلومه المليحه هذه اللي بزاف يخلطوا بين الصفا والمروه، خاصهم دايرين الله يقول لك هذا صفا وهذا مروه، دايرها في الطبق الاول بس، الطبق الثاني ما فيش جبل صفا جبل مروه. كيفاش تفرقوا بين جبل الصفا وجبل المروه؟ جبل الصفا يجي مبلع ما عندوش خرجه، يجي هكا مبلع ما عندوش خرج برا. جبل المروه عنده خرج برا، خرج لساحه النظام، خرج غزه، خرج شارع غزه تيبو هكا محلول. كيتب هذاك المحل عرف بلي هذا جبل المروه، كيتب كلشي مبلع عرف بلي هذا جبل الصفا، جبل مبلع تبدا من مبلع تبدا من هذاك المبلع ما فيش خرج، هذاك هو الصفا. المفتوح هو جبل المروه، فهمنا حاجه؟ كي درنا الشغل الصفا مروه، من المروه للصفا زوج من الصفا ما نعاودوش نقولوا ان الصفا لا صعيب. هذا الدعاء اللي قال مره بس يقول في بدايه المسعى صحيح عند الصفا فقط. اي مكتوب انت التمتع تكمل العمره ديالك، انت ما تعاودش تخرج برا للحج ما تدخل بالحج، لا انت من الفندق ديالك تلبس الحرام تدخل صحيح. انت الميقات ديالك كحاج والو كحاج تكمل العمره ديالك، الميقات ديالك الفندق صحيح، من الفندق من اهل يوم الترويه يوم الترويه يوم الثامن شديد ما تخرجش برا العيد بس تدخل بالعمره نقولوا للميقات. لا انت من الفندق تاعك تلبس الاحرام تاعك وتدخل بالمدينه الحج. تروح لك يوم في المدينه. لا تكون في مكه صاير في المدينه تيجي بالعمره كيدخل ديال مكه تا سبلي كنت في المدينه وعاد رحت لمكه. لا كنت عند الميقات. اسمعني انا رحت للمدينه وحرمت في ديال ورحت لمكه. كمل في مكه بعد جبت العمره تاعك، جبت العمره تاعك مازال ما لحق الحج، مازال ما لحقش تقدها تولي صاير المدينه السكر يولي من السكر الاصليه. من بعد كي تبغى تبدا الحج عاود تجيب كل عمره وداخل عمره زيوه بصح صاير هنايا ما تعاودش ترجع الميقات في الزاويه من الموطن تاعك تلبس عطش عليه وليد من اهل مكه ولا ميقاتك هو الفندق تاعك، من الفندق تاعك تعاود تحرم وتدخل بنيه الحج. تما تولي عندك جوج خطرات تلبس. لازم لك الحج هذا لازم هذول اللي عندهم الحج لازم له دوره واحده باش الحج راه فيه اركان بزاف فهمت؟ بدخل واضح هو قال كيما قال لك الحوس كان يجيب عمره مع شوف الحاجه هذا التكوين ما شاء الله نعم عندكم الله عز وجل بهذا التكوين. خاطر حنا ولينا المحترمين المساكين يتحفوا واحد نعم على هذا التكوين راه معكم الامام الله مبارك وهذا فضل كبير. هذه نعمه عليك الله عز وجل. كان يروح منا مباشره حتى يطيح في مرشدين عيانين ويورطوا في العمره تاعه. ماشي راه يقول لك اي مرشد يدير لك العمره الصحيحه. هذه باش نتفاهموا عليها. هذه كانوا ديريكت من المشوى يروحوا ديريكت من الدار يروحوا ديريكت. الحاجه الحمد لله نعم علينا راه الحمد لله الله سيكون فين وراه اللي كيكونوا في جده يكونوا في الطائره كيفوتوا على الميقات يحل في ديال الطائره والانسان يكون ما يكونش على موضوع. لا شوف ماشي شرط لا الوضوء مع هي من السنه زعما باش تنوي باش تدير. نعطيهم مثال قلنا باللي 40 هذا الكعبه صح ها 40 هذا هو الحجر الاسود. اصلا البدايه تاعك الحجر الاسود كي ندخلوا بالعمره من نبدا انت لقيت عنا الحجر الاسود عطاو تقولي بسم الله والله اكبر وتدعي اي دعاء ولا تقرا القران ولا اي ميسي دوري توصلي الركن اليماني. هذا الركن اليماني النبي صلى الله عليه وسلم كان بين الركن اليماني والحجر الاسود ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب. وانت تمشي فيها تقول فيها حتى توصل للحجر الاسود. قلت في الاولى بسم الله الله اكبر، لا ثانيه تقول الله اكبر تودي تجي خلاص وتعاود تكمل طاوله. انا يقين يعني هذا الحجر لا ينفع ولا يضر. كان النبي عليه الصلاه والسلام قال لهم نزل الحجر الاسود من الجنه ابيض من الثلج فسودته خطايا بهم. احنا سودنا هذا الحجر الاسود كيف يدخل في الجنه؟
نعرفوا ان استلام الركن اليماني والحجر الاسود قال لا ان مسح الركن اليماني والحجر الاسود يحطان الخطايا. صح هم يحطوا الخطايا. الركن اليماني تقدر انا واقف على المعتبرين مع الصباح نستاهل نروح تمسح على الركن اليماني عادي. هذه اليماني هذا اللي راح كيفاش نديروا تمسح على كاين قبلها تمسح فقط ما تكبر ما تعملش والو. الركن اليماني لا وكاين اللي يروح يسلم عليه ما يتسلمش هو هذا تمسح عليه وخلاص. هذا والحاجه الاسود دقق يقول لك سلم ما قدرش تسلم تلمس ما تقدرش تلمس عصا ولا ما تقدرش بيه خلاص. الناس عادي كما قال النبي صلى الله عليه وسلم كل واحد وكيفه حتى نبداو ننبهوا فيهم. يا الحاجه العقليه يا الحاجه هذه غرفه فيها حمام لازم ما يكونش وسخ ما يكونش واحد يكون مؤدب يحط صوالحه ما يعنديش خو راك باغي تهضر خرج برا الناس هي لاقده عيانه روح تكلم برا. كيف تكلم انت تقول باللي لا راني كارث ليه حتى هذيك ما تغسلوش كاع الصابون في الحوض. نعم كيف تدخل في العمره تاعك كاين قال هاي هما دايرين وفي الاخر لا دير نغسل علاه ما نخبرش اللي كيديرينه انت وين اللي كيديرينه ثم مع الخميسات دخلتي نتوما كنتو جايين على جده ولا على المدينه؟ مدينه تدخلوا مدينه تقعدوا مدينه وتروحوا الزياره تاعكم من بعد تروحوا للميقات. واطول ميقات هو ذو الحليفه ابير عالي. تدخل ابير عالي كيما نتايا تدخل ابير عالي دوش باش تغسل بالصابون دير الريحه دير على روحك تيفاني باش تغسل بالصابون صعيب بصح غير توصلي في الحافله وتركبي في الحافله في ابير عالي وتدخلي في القلبيه خلاص كيف النسخ خلاص صحيح. كيف دخلتي هذا الركن الاول هذا الركن الاول تاعك تاع العمر. راه كي تمشي من الريحه في الركن النورمال. لا دخل عادي في الركن مدوش نقولوا في الركن مدوش دوش نعم دوش في ابير عالي دخلت في الحكايه هذا الشيء في ابير عالي نعم في ابير عالي نعم دوش تما دوش بالصابون عادي نورمال دير ريحتك عاشه خرجت دارك راك النور توصلت للبيت خلاص تدوش. لا صح انت راك دوش كي دوش غادي تلبس الحرام تاعك. هي الاصل تاع كيما على ريحه هي الاصل ما تلمش الثياب. احنا لا ننصحوا نقولوا ما تغسلش بالصابون تاع ريحه. يعني اذا غسلت بالصابون تاع ريحه المراه ولا الرجل راح يدلك على الثوب. كي دلك على الثوب هذا لازم الحرام هذا ما يتشمعش الريحه الاشعال ولا العطر ولا النبي عليه الصلاه والسلام قال جاء صحابي قال يا رسول الله ما يلبس الرجل محرم من الثياب. شو قالوا؟ لا تلبس القمص ولا العمائم ولا السراويل ولا البرانيس ولا الخفاف. لا رجل لا يجد نعلين فليلبس الخفين وليقطع ما اسفل كعبيه. قال ولا تلبسوا شيء مسه الزعفران والبرص. هذا دليل على انك كي تلبس هذا الاحرام لازم هذه الاشياء الوارث. هذا مثال كما نقولوا الوارث هو الشجره اللي يصنعوا منها ولا الزعفران. انا نعرفوا الزعفران هذه لازم تمشي الثياب. الصورة جات ساهل أنا نلبس الإحرام تاعي باش نجيكم خطوة بخطوة. خاطر كي خلطنا شوية ما حضرناش في الأول ربما الشيء ثاني لا لبست الخضر الشيباني نبدل الإحرام تاعي لبست الشيباني خضرا والله لبست اروح والله حسن نصير منا نصير هنا ديرها مغاطى عندك قلت هنا نطريقة كاين شحال من طريقة حنا نقولوا لك الطريقة أنا الطريقة الصحيحة اللي ندير أسهل. هانا الدم هنايا نعاود نجبد هذا نعاود نفتحها. راك تشوف هنا ما كاينش ها ما كاينش كاين من بين ها صايره مبلة شي بدي دير سبته راك باغي دير سبته السبته افضل. علاش افضل انا نقولها المعتبر ولاو يخلوا لي بورطابل تاعهم ويدروهم دير سبته باش دير صرفك ودير صوالح. نعاود ندور هذا راني دورت ندير سبتتي السبته ندير المقاس تاعك حتى هنايا مانيش عارف هنايا وين انت عندك هنايا صح. هذه راهي خاسره ولا مش عارف معليش تنقبض صح تقبض السبته تاعك. ندير السبته تاعي طاح ندير داك البورطابل تاعي وندير ندير سبته. انا راك عليا الاصل انك تجرد نفسك خلاص. الرجال جرد نفسك هاني دير صح الازهر تاعي يعني كلمه الامر تاعي بندير صح. انا المدينه دائما كما قال لكم دائما الحاجه الاولى كي توصل كي تروح مع المشكله تذكر الباب اللي تخاف منه في ارقام واسماوات اما تحفظ بالاسم اما تحفظ بالرقم. هاوي كل واحد الرقم تاعو وهذيك الساحه هنا ماشي الباب. هاوي الابواب تاعك
عادك تحفظ هذا ولا ديك تحفظ فين كي تدخل احفظ لك الحاجه مثال كاين اللي يدخلوا منا عاود اخبار باقي باقي تحفظ بلي دخلت من جهه اخبار باقي كاين اللي يدخل من جهه مصليات النساء هامين مصليات النساء كاين يدخل من جهه مصليات النساء كاين اللي يدخل منا من جهه هنايا بيت تاع مزيد باب السلام باب تاع مزيد هذه قلنا صوره السلام على تفوت تفوت هنايا باب السلام تفوت كل كره حاول الطرف تاعها تفوت كره البوطه اللي غلطتي تفوت هنا هذه كي تفوت دائما تسيب هنايا هي الرابطه هي الرابطه تخرج لها من البطن تروض تدخل بالروح على يقول لكم باللي تدخل معناتها دائما تبغي دير كل صلاه تجي تسلم عليه تسلم عليه خلاص ولا عندها روح كاين بصح عند الرسول السلام عليكم يا رسول الله كاين يقول لا هذا السلام يقولوا لنا ومع تروح سيدنا ابو بكر الصديق عمر الخطاب ماشي خاطر كي تدخل قلنا شا عندك دائما تدخل من الباب هذا باب السلام قلنا هذه كنت على الرسول صدق ندخلوا اللي قال عليها الرسول ما بين بيتي ومنبري روضه من الرياض الجنة الجنة هذه عندها اوقات على الرجال في عندكم مانيش نتذكر الاوقات اللي عند الاساتذه اليوم اوقات الرجال اوقات النساء قبل كانوا الوكالات وما يحجوا لكم القانون الجديد هذا اللي خرج دروك كل شخص يحجز وحده قبل كاع كان الوكالات بصح كان القانون يضيع الوقت تاعك هي من احسن دائما نقولوا محجز وحده بصح لازم تحجزوا الحج انتم تخاطروا لازم تحجزوا بالقانون تاعك الكعبه دايره في وسطهم كاين الدائره كاين دخل من هنا كاين دخل من هنا كاين دخل من هنا كاين دخل من هنا كاع فيها بيبان على قلت لك البيبان قلت لك كيما في المدينه كي توصل الحاجه الاولى حفظ الحي تاعك يسموه امينه عندك شارع عمل فهنا شارع الهجره شارع من عندك شارع اجي الحاجه الاولى تحفظ بلا همت تعرف علاه لي زوتيل بعض البوليس نجم كذا مراتين ولا بوليس ما يعرفوش اسمه لا ما تصيروش سعوديين اصليين حتى السعوديين ما يعرفش لا البوليسيه بصح اللي تسيو هذوك اللي نقوا ما تصيروش ما يحفظش اسم الوطن بصح كي تقولوا الشارع تاع هذه الاولى ولا نزيد الشارع تاع الباب تاعي ولا داخل الحرم شتقل كما قلت لكم بلا 4 جداول تحفظ شميد انا كي دخلت الحاجه الاولى اللي ديرها في النهار الاول كي دخلت الحاجه الاولى نبدا بالشارع تحفظ الشارع تاعك تبغي دير الكالونزي صغير تحفظ الشارع ومن بعد توصل للباب تحفظ الباب اللي دخل منه ومن بعد كي تدخل داخل احفظ عند ما خرج عند الحجر الاسود خرج عند راسك كاين من انا داخل كاع مثال المرشد تاعي راح همل شنو نرجع انا كي دخلت من الفيديو دخلت عند ابراهيم عند منطقه الحجر الاسود اسمع نرجع الحجر الاسود ونروح كي نروح طويل نخرج عند الباب تاعي اللي كاتبه قبل كي نخرج طويل نخرج عند الشارع مع ثم نخرج في الوقت الثاني كما المثال جبتي على ابي ابن محمد الاسم تاعها تبدا الحجه في البيس في تلبي دي اس يرقد تغسل الوضوء تاعك عادي مثلا من احسن اغتنم اكبر وقت في التكبير في التلبيه اغتنم اكبر وقت في التلبيه تاعك مهما تلبي اكثر مهما مليح تمشي على اللسان تاعك ولا هذا اللي جاب لا عمره يقول لك عطل اللسان بيدك واضح عليك هنايا هذه دخلنا كيما وصلنا لهذا الاسود كي وصلت هذا الاسود عرضي على يدي حاسب حتى توصل لحد كي نوصل حاجه كي نبغي نقول بسم الله والله قبل ما نقول بسم الله والله نعرضي ايوه تقعد معي حتى تكمل بسم الله والله صح هذا الخطا يقول لنا الخطا اللي تحكي لي من يروح كملنا هذا صاير كملنا صح نكملوا دروك هنايا العمره تاعنا كملناها هنا الطاوله كملنا 7 اشهر كي كملنا 7 اشهر نكملوا هنا نزيدوا هذه شويه نتمشى صح هذه شويه كي نزيدوها بدي نزيدوا الاكتظاظ حاول انا كملت هنا نحاول كي نراقب نحاول كي نقرب هنا نمرق من اليمين نحاول نبدا نجبد الهضم الشنطه الاوقات حاول تحضر 12 ركعه على النوافل حاول ما تضيع حتى صلاه الحرم ماشي لازم نشوف الكعبه نصلي في التوسيع حاولوا حسب المجهود تاعنا حاولوا فيه لا عندك ثم الحج شويه مع هذا العذر العمره مش عندك صار 50 راح في المدينه 40 ولا 50 راح شيء قادر 10 ايام 9 ايام 8 ايام
ما تديش تسكريفي فيها ما تدوبلش كاع وديك تقول اغتنم الفرصه فوت الفجر شويه بالفجر بشويه بساعه ولا صلي ركعات صلي قيام الليل قيام الليل في الحر قيام الليل هنا على الغاش زيد في الحر اغتنم الوقت باش تصلي الفجر تاع الوتر نقعد حتى الشروق كي تصلي هنايا كي داير تصلي تضرب عمر من بعد كتصلي تقول في المدينه تدخل قدام الكعبه هي الخضراء تاع الكعبه او توصل وتشوف الخضراء تاع الكعبه فيها اقل من البيت هي الخضراء